سالو لي زامي، نتمنى تكونوا كلكم بخير على خير وبصحه جيده. كنرحب بكم في هذا الفيديو جديد وكنقول لكم مرحبا، ونتمنى تكونوا كلكم بخير على خير وباحوال جيده. الوغ في هذا الفيديو ديال اليوم غادي يكون اول تاع شنو مشيت في اكسيون. صراحه كنبغي ندير لكم فلوغ اليوم، ولكن المشكله هو ما بقاش يلا طلقوا لينا من الكونفينمون ومع لا بيريود تاع نويل و هاد الحفلات والنوفيلون. بنادم غير خارج باغي غير يشري، سورتو كنا كونفيني ما كناش خارجين بزاف في لي ماغازان. بنادم غا باغي يشري. كنت في اكسيون واحد الفيل داتون، سمحوا لي قداش هي جيتي لا اتوندر بوندون بليزيور مينوت. صافي قلت سي با غراف غندخل غنفيلمي. ساعه ملي دخلت لقيت الزحام بزاف والبشر بزاف، سورتو مع هاد كورونا وهادشي. فو فريمون با بروند دو ريسك باش ما نطولش في الماغازان. سي ترو فريمون سي ترو. دونك قلت سي با غراف، ان شاء الله السيمانه الجايه غنلوح لكم فلوق جديد ان شاء الله. مهم خليكم معايا في هذا الفيديو ونتمنى يعجبكم، وما تنساوش ديروا ستوب لا فيديو وتهبطوا ديروا ابوني tout de suite وتخليو لي جيم كومونتير وعافاكم. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو et je vous remercie beaucoup pour votre soutien et let's go. الوغ دابا غادي نبداو، غادي نوريكم كاع لي برودوي اللي شريت وغنعطيكم الثمن فيو كو جي مون تيكيت كاس. الوغ شريت هاد الفرشيطات هادو. الوغ انا نقول لكم فرشيطات، غادي تسمحوا لي. وي فرشيطات خديتهم ب 0.99 سنتيم، يعني 0.99 سنتيم، ما وصلاش ل 1 اورو. هانتوما كاينه 1 2 3 4 انا كانوا خاصيني فرشيطات ها هما. انسويت خديت هادي 82 سنتيم. هادي بالبيض ولا الزبده، كتدهني، كتجي سهله وزوينه. ها هي انا خديتها عجبتني بزاف. ها هي 82 سنتيم، ما وصلش حتى هي ل 1 اورو. الوغ نبقاو على تو سكي كويزين دوش طواليت. حاشاكم هادو ديال باش وصلوا الماعن. ها نتوما دايرين 0.99 لي 3. انسويت عندنا بور طواليت هادو حاشاكم اللي كيديروا الريحه، كيطلقوا ريحه زوينه. هذه ريحه ديال فريشور ديال لوسيون. انسويت غادي نوريكم توجور دون لو تيم دو لا كوزين. شريت هاد لي لانجيت كيمسحوا كلشي، تقدري تمسحي بهم كلشي، دوش طواليت بيرو كوزين كلشي. كيعجبوني انا بزاف بزاف. هذه ريحه تاع التفاح وفيهم 25، شريتهم ب 0.99 سنتيم. الوغ انسويت غنوريكم هذه ديال الفريت. هذه شريتها حيت انا كناكل الفريت بزاف الصراحه، كيعجبني. دونك قلت شاك فوا نبقى نقلي ولا هكا نطيبهم في الفران، نخشيهم هنا. صافي ستيلي صافي بو. هانتوما كيما كتشوفوا زوينه وكبيره، يعني موين، يعني تقد فين تحط الفريت. المهم انا ملي غادي نطيب ان شاء الله غادي نلوحها في انستغرام، غادي نوريكم كيفاش كتجي الفريت على طيغ هاد لا بوكس. ايوا ونخليكم تدخلوا الانستغرام ديالي و ابوني باش ان شاء الله يطلع لكم كاع لي فيل داكطواليتي ديالي. المهم هذه شريتها ب اورو 20. هانتوما انا عجبتني بزاف بزاف. انسويت نوريكم لي ليموناد اللي خديت. ليمونادات خديت بامس. ها هي الصراحه كتعجبني اكسيون، كتحط بامس وهواي. كل وحده كدير 96 سنتيم. Alors, dites ensuite هاد la boisson هادي je sais pas si elle est gazeuse ou pas. المهم غنشوفو je verrai ان شاء الله quand je la goûterai. هادي normalement c'est une هي سوسيت صمامه، لا مارك تاع الصمامه شوبا شوب، تكونوا كتعرفوها. وخرجوا لي بواسون هنا تاع الفريز ولو لي اكريمي، يعني الحليب عرفتش كيفاش كيسميو لي كريمي. المهم انا لي بيان ان شاء الله، يا ربي تكون بنينه. انسويت شريت واحد الريحه حيتاش ما خلاوش الروايح طيروا كلشي وقلنا الكادوات. صافي قلت راه ناخذ غير واحد الريحه صغيره. هذه كدير 0.99، بحال شي شونطيون صغير، بس صراحه كتكون زوينه واخا راه كتسالي فيه يسع. مي واش غدير. هانتوما بغيت نوريكم سميتها في غنزي. ها هي واو ريحتها واعره الصراحه، الا خطيره. انا نوريكم الباكاجينغ ديالها.
بون تسمحوا لي نقلو مي ما عنديش كي ندير الكاميرا ديالي. المهم في غنزي الا كنتو بغيتو نعاود نوريكم هاد لي برودوي نصورهم لكم في الانستغرام ونلوحهم لكم في ستوري ديالي الا كان شي واحد باغي ياخذ شي حاجه دونك نيزيتي با. المهم حنا ندوزو شريت هادي فوش فين كيقطعوا نابورت كوا البصله اللحم كلشي. هادي خديتها يا ربي خديتها ب 0.90 سنتيم. ها هي في الكري صراحه لي ترو بال hâte de l'utiliser. هانتوما ensuite خديت هاد الفراشه ديال الماعن. هانتوما هادي خديتها بجوج اورو. خديتها في لا كولور بلو كانت في البيض مي جو مسو ديال البيض غادي توسخ فيه على مود لو بلو. هانتوما كتحطوا عليها طباسل و نابورت كوا كاع لي زيستونسيل دو فيسيل. صراحه فنه بزاف ورطبه. اتندي نوريها لكم كي كتكون. هانتوما كتجي بحال هكا واش بونس كتسد هنا حيت جبان لي واحد البوطون هنا ما عرفتش علاش كيسدوها الصراحه والله ما عرفتش. المهم انا غنحطها غير هكا نبقى نحط عليها الماء ديالي. انسويت الوغ خديت هاد الطبسيل هذا ب 1 اورو. لقيتو داروا فيه البروموسيون. شوفوا كي داير صراحه واعر لا كولور ديالو واعره بزاف جو لي ادوري. لقيتو بروموسيون غير 1 اورو. الوغ انسويت خديت هاد الطبيسيله صغيره باسكو انا جادور لي صوص تو سكي كيتشاب مايونيز اندلس المهم توت لي صوص و شاك فوا كنبقى نتحنسر ما كنلقاش الطبسيل صغيور. دونك جو مسي دي ناخذ هذا. خديته ب 0.75 سنتيم 0.75 سنتيم. ها هو عجبني بزاف صغيور. المهم لي صوص ولا الزيتون يجي فليون في الديكوراسيون. سمحوا لي على الصداع. انسويت شريت هادوك لي شنو سميتهم والله نسيت لي على سميتهم. المهم اتوندي انا نوريكم. ان فيت كديروا الحجره هنا وهادو كيشعلوا بالضو. هانتوما كيشعلوا بالضو. المهم ملي غادي نقادو نجربوا ما نلوح لكم التصويره في الانستغرام ان شاء الله. انا بعدا كيعجبوني بزاف كنشعلهم في الليل. tout à l'heure je vais les allumer ان شاء الله. المهم j'adore. هادو خديتهم انا لا 1.20 1.20 alors ensuite غنوريكم tout ce qui est à manger tout parce que ميمكنش انا مريم نمشي لاكسيون بلا ما ناخذ من ناكل. كيعجبوني. خديت هذا تشيتوس بالفرomage. هذا اختي غادي تقول لي بغيتو حتى انا الا ما كانت خداتو حتى هي. المهم ها هو تشيتوس ديال الفرomage. هذا كيعجبني بزاف. Ensuite, l'indispensable, il a mis l'action et je les trouve, je suis tellement heureuse. Et si je les trouve pas, bref, il y a هاد les popcorn ديال caramel. يعني en fait caramel mais salé, يعني caramel beurre salé. C'est les meilleurs. هادو الا مشيتو l'action, c'est les meilleurs. كيديروا غير 0.99 وفي الباكي فيه 3. انا خديت 2 باكي باسكو بغيتهم يبقاو عندي باش حتى الا ما لقيتهمش باقي في اكسيون وما ما يبقاش فيا الحال. هانتوما كيديروا 0.99 فريمون جو فو لي كونساي. اصلا كلشي هادشي اللي شريت جو فو لو كونساي يعني سي زوينين. هاد الشيبس شريتو ب 0.99 اللي بغا يعرف وكاو. الوغ كيعجبوني بحال هادو كاوكاو سكري وكاراميليزي 3 ب 0.99 سنتيم. هانتوما وكاين حتى هذا يلا خرجوا جديد قلت انا نجربو. ها هو فيه كاكاوات حتى هو مي اونغوبي شوكولا يعني فيه الشكلاط في الفوق حتى هو 0.99. الوغ هذا الباكيت ديال المسكه ب اورو 50. انسويت عندنا هذا سي كوا هادو سي دي بار كاراميليزي بحال الا قلتي كاوكاو ولا اللوز ولا هكا. هذا شريتو ب 43 سنتيم. صراحه كاينين بزاف فيهم فاكسيون وكيعجبوني بحال هادو. صراحه كتاكليهم هكا في الصباح كيشبعوا ديروا فيك شويه الشهد. الوغ انسويت لقيت هاد الطفار هادو قلت انا نجربهم ديال اكسيون كي دايرين. هانتوما
لقيتهم بأورو 40 أورو 40 باش لقيتهم صراحة زوينين هاد الكولور جون و غوز on dirait des donuts. المهم انا نجربهم ونرد عليكم. je vais mettre une story sur Instagram. ensuite خديت هاد المقله هادي باسكو اصلا الطفال سي une très très bonne marque. aussi باسكو المقله ديالي صافي ما بقاتش صالحه يعني فالك جو ناشيت اون. ها نتوما كي دايره انا نوريها لكم. هادي خديتها ب 13.95 يعني 13.95€. ها هي الطفال. ça va être magnifique de cuisiner dedans. alors ensuite خديت هاد طابي هذا لقيتو ب 1 اورو. هذا بغيت نحطو حتى الباب كيدخل بنادم كيكون شتا الثلج جو سي با الغيز كيمسح رجليه. ها نتوما كي داير شتو لقيتو ب 1 اورو. صراحه لو بري ديالو اونسيان ما حطوش شحال كان داير. ها هو اللون ديالو زرق قاصح الصراحه عجبني بزاف بزاف. انsuite لقيت ثاني هاد شو سميتها هاد الطابي حتى هي لقيتها ب 1 اورو 40. هادي غادي نديرها وسط الدار. عجبني لا كولور ديالها هكا بيج و ان ميم طون زوين ستيل ديالها. نتوما شوفوا كي دايره شفتوها هاي تري بال. هادي حتى هي كما قلت لكم اورو 40. الا خديت هاد المكانه هادي ها نتوما واش تبان لكم ولا لا. هادي خديتها ب 1 اورو 99 اورو 99. ها هي هانتوما كتبان لكم. اي بور فينير غادي نوريكم واحد الكادر اللي شريتو عجبني بزاف بزاف. بغيت نخرج فيه تصاورين ونحطهم هكا تصاور تاع تو الموند فامي تو. المهم اللي عجبوني لي ميور. هانتوما شفتوا كي داير. شريتو ب 4 اورو 95. وهنايا هاد البولات هادو كيتشعلوا يعني كيعطي يعني فيه كما تقدروا تشوفوا هنا. ما عرفتش يبان لكم هنايا البوله مشعوله يعني فوالا سا دون ان ستيل تري تري بو. انا صراحه عجبني. alors et pour finir خديت هاد لو غولو هذا غادي فوق البلاصه فين كنطيب غادي نحطو فوقها باش نبدل ديكوراسيون بيض ديما. دونك سا va faire très très beau. شوفوا الستيل ديالو كي داير. هذا خديته لالا ب 1.99 يعني اورو 99. نسيت ما وريتكم هاد لو برودوي هذا الصراحه زوين بزاف. يلاه جربتو باغ اكزومبل عندك شي طبايع ولا شي حاجه في لي مور ديالك ولا في شي مبل ولا شي حاجه. هذا بيكربونات دو صود الصراحه زوين بزاف كي يعني كي داكشي هذيك الطبعه كتخرج سور بلاص يعني غير تو سويت تحكي شويه كيولي داكشي بيض. هذا جو فو لو كونساي فريمون. راه كاين فاكسيون خديته ب اورو 9 سنتيم يعني فريمون هذا سي لو ميور. اي بون صافي الله يجعل البركه باركه الحمد لله. مهم نتمنى هذا الفيديو يكون يعجبكم. قصير شويه ولكن لا بعض المرات بنادم كيبغي يتفرج غير شي حاجه قليله قصيره. نتمنى هذا الفيديو يكون يعجبكم وما تنساوش جيم كومونتير و بارطاج و سورتو abonnez-vous عافاكم abonnez-vous. et bon je vous dis à très bientôt pour une autre nouvelle vidéo. تسناو السيمانه الجايه ان شاء الله كاين واحد الفلوق زوين اللي جاي. المهم نتمنى هاد لي زارتيكل يكونوا عجبوكم. والا كنتو باغيين بالضبط لي بري ولا لي زيماج ولا شي حاجه كتبوا لي في لي كومونتير ولا جيو عندي في الانستغرام با بروبليم. نجاوب اي واحد اللي يبغى دي رونسينيمون. المهم نتمنى هاد الفيديو يكون يعجبكم وما نطولش عليكم. et je vous dis à très bientôt pour d'autres nouvelles vidéos. bisous